جدتها مصرية، احتلت المرتبة الأولى كأحد أكثر الأشخاص نفوذا بفرنسا. بدأت حياتها السياسية بتفجير، نصبت فخا لوالدها وسلبته منصبه، وانتشرت صورة والدتها على غلاف مجلة إباحية، عادت الإسلام وشبهت المصلين بالنازيين. دعمت ترامب وأبدت إعجابها ببوتين، ونافست ماكرون على الرئاسة. ماريون لوبون سياسية متمرسة. أبصرت لوبون نور في مدينة نويي بإقليم هوت-دو-سون غرب العاصمة باريس. وتبلغ لوبون من العمر 53 عاما، إذ ولدت في 5 من آب 1968، وهي أصغر بنات جون لوبون من زوجته الأولى بيريت لالان. في عامها الثامن استهدف تفجير كبير منزل عائلتها، لم يتسبب بأذى لأحد أو بخسائر بشرية، إلا أنه ترك بصمة كبيرة في نفسية مارين، وساهم في بناء شخصيتها وجعلها رغم صغر سنها حينها تستوعب حجم المخاطر والتحديات التي تواجهها كابنة سياسي. المحطة الثانية التي ساهمت كثيرا في بناء شخصيتها كانت طلاق والديها عام 1984، وكانت حينها ما تزال مراهقة، لتكون تلك ضربة قاسمة جديدة جعلتها تكون فتاة حديدية. واختارت الحياة السياسية التي دخلتها مبكرا، إذ تابعت دراستها حتى حصلت على شهادة الماجستير في القانون، لتبدأ حياتها المهنية كمحامية، إذ شغلت مناصب قضائية متعددة. وقد ربطتها بوالدها مؤسس حزب التجمع الوطني المتطرف الفرنسي علاقة متوترة، وكانت أقرب إلى والدتها، لكنها أيضا ابتعدت عنها حين نشرت صور فاضحة لها في مجلة بلاي بوي الإباحية بعد طلاقها من والدها، وكان عمر مارين آنذاك 19 عاما. وبالعودة إلى عائلتها، فإن لمارين أصول مصرية، إذ ذكرت في إحدى خطاباتها أن جدتها واسمها بولين قبطية مولودة في مصر. وقد ذكر موقع جنغيت المتخصص بأصول العائلات الفرنسية أن بولين الجدة ولدت بالفعل في مصر، وتنحدر من عائلة مالطية 100%. عاشت في القرن التاسع عشر في المشرق وتونس والجزائر، حيث تزوج أفرادها بإيطاليين ويهود وعرب. وقد تزوجت الجدة الإسكندرانية عام 1907 من قائد أشغال في حظائر البناء. عادت والدها وأخذت منصبه. حياة مارين لوبون السياسية بدأت باكرا عام 1986، وكانت ما تزال حينها في 18 من عمرها، وذلك بالتحاقها بحزب التجمع الوطني المتطرف الذي كان والدها جون لوبون هو مؤسسه ورئيسه. ثم انتخبت عام 2004 عضوا في البرلمان الأوروبي، المنصب الذي بقيت محتفظة به حتى عام 2017. كانت كلما وضعت هدفا تصل إليه، إذ وضعت نصب عينيها أن تحتل مكان والدها، وبالفعل أطاحت به بمكيدة دبرتها وأخذت مكانه في رئاسة الحزب، ما تسبب بعداء بينهما وبينها وبين أختها التي كانت تعد نفسها لتولي منصب والدها. مواقف متقلبة. عام 2011 احتلت مارين المرتبة الأولى كشخص ذي نفوذ وتأثير بفرنسا، وكانت امرأة سياسية ذكية، حتى أن كثيرين قالوا أن ترأسها حزب والدها كان منقذا للحزب، فقد استطاعت كسب موالين كثيرين من خلال تصريحات أظهرت فيها تقبلها للمثليين والأقليات في البلاد. أيضا كانت مارين تغير مواقفها بحسب المناسبات، فبينما شنت حربا ضروسا على الإسلام سابقا، ووصفت الدين الإسلامي بأنه مصدر المشاكل في فرنسا، وأن المسلمين خطر على الهوية الفرنسية. كما نهضت ارتداء المايو الشرعي المعروف بالبوركيني على الشواطئ الفرنسية، وشبهت المسلمين الخارجين من المساجد بالمحتلين النازيين، فيما وصفه البعض بأنه حقد دفين إزاء الإسلام دون غيره من الديانات. كذلك استطاعت خلال فترة قصيرة أن تنسي الفرنسيين مؤامرتها على والدها الذي أهانها علنا، وتراجعت النظرة السلبية نحوها كثيرا، إذ أصبحت ثالث أكثر شخصية سياسية شعبية في فرنسا، براتب شهري يبلغ 13,000 دولار شهريا. تزوجت مارين 3 مرات، وأنجبت 3 أطفال من زوجها الأول فرانك شوفروي. وخاضت حفيدة المصريين سباق الرئاسة الفرنسية ضد ماكرون، لكنها خسرت أمامه. فما رأيك بتاريخ هذه المرأة؟ وهل كانت
تستحق رئاسة فرنسا.